السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتنا، قناة سوق السيارات في الجزائر. أتمنى منكم مشاهدة الفيديو حتى النهاية، ونتمنى من الله عز وجل أن يرفع عنا هذا الوباء والبلاء. خوتي خواتاتي، ادعمونا باشتراك ولايك للفيديو وتفعيل الجرس ومشاهدة الفيديو ليصلك كل ما هو جديد. من يريد بيع سيارة أو شراء سيارة، رقم هاتفي في أول تعليق، أو حسابي على الانستغرام في أول تعليق، أو يترك لي تعليق أسفل الفيديو. آراؤكم تهمنا. أتمنى منكم التعليق على الفيديو، وأنا مهتم بأي سيارة رقم هاتف صاحبها في الفيديو يتصل به. وهذه بعض الصور التي شاهدتموها للسيارات التي سنعرضها عليكم، وننتقل إلى أول سيارة في الفيديو. عندنا هذه سيارة بيجو 208 اني 2014، لابوات دو فيتاس مانيال ديازل. هذه يا خاوتي ماشي حوالي 176 ألف. لابوات دو فيتاس قلنا مانيال بمحرك 1.6، بويسونس فيسكال 9، لا كولور بلون. وصف، هذه بالنسبة للوصف تاعها زيرو بانتورا، رتوشات خفاف. هذه متواجدة في غيريزان. السعر هذه 168 مليون. رقم الهاتف 05 56 56 79 75. اللي مهتم خاوتي يتصل بصاحب السيارة، هذا هو الرقم. عندنا هذه سيارة بيجو 207 اني 2011 ديازل، ماشي حوالي 379 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.6، بويسونس فيسكال 10، لا كولور بلون. هذه لابوات دي فيتاس قلنا مانيال. هذه متواجدة في سيدي بلعباس سونتر، سيدي بلعباس. أو طالب فيها 125 مليون أخوتي. رقم الهاتف 07 70 92 84 54. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه سيارة فولكسفاغن باسات اني 2002، لابوات دو فيتاس مانيال ديازل. ماشي هذه حوالي 474 ألف، بمحرك 2.5، بويسونس فيسكال 13. هذه اللون نتاعها بالنسبة للون، هذه جاية غريفونسي. هذه قلنا متواجدة في تلمسان. السعر هذه 60 مليون. 60 مليون. رقم الهاتف، بالنسبة لرقم الهاتف 05 53 32 59 04. اللي مهتم خوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا خوتي هذه السيارة فورد فوكيس اني 2010، لابوات دو فيتاس مانيال ايسونس. هذه ماشية حوالي 240 ألف، بمحرك 1.6، بويسونس فيسكال 10، لا كولور تاع هذه بلو. هذه متواجدة في القبة، ألجي، الجزائر العاصمة. السعر هذه 100 مليون. رقم الهاتف 05 51 87 24 10. اللي مهتم خاوتي، هذه قلنا السيارة متواجدة في الجزائر العاصمة بالضبط، القبة. عندنا هذه سيارة سيتروين اني 2003، لابوات دو فيتاس مانيال ديازل. ماشي حوالي 400 ألف، بمحرك 1.4، بويسونس فيسكال 5، لا كولور تاع هذه فير للبيع. موتور ما يسخن ما ينقص الزيت. هذه متواجدة في سطيف سونتر. هذه السعر 58 مليون. رقم الهاتف 07 94 36 09 09. اللي مهتم خاوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه السيارة نيسان سيني سنة 2013 إيسونس، ماشي حوالي 386 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.6، بويسونس فيسكال 10، لا كولور بلون. هذه نيسان سيني 2013 مانيال إيسونس. هذه متواجدة في أضرار أخوتي. السومة وطالب فيها 92 مليون. رقم الهاتف 06 62 03 02 46. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه سيارة رونو اني 2012 ديازل، ماشي حوالي 182 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.5، بويسونس فيسكال 5، كولور نوار. هذه زيرو سبيغا، زيرو وداع. فيها فروا
فلان، فيها فروة فلان. هذه متواجدة في رويبع ألجي. السعر هذه 142 مليون. رقم الهاتف 06 56 87 11 11. اللي مهتم أخوتي يتصل بصاحب السيارة أو مزيد من المعلومات أو استفسار إلى آخره. عندنا هذه السيارة لادا سنة 1973. إيسونس. ماشي حوالي 111,000. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.4. بويسونس فيسكال 4. لا كولور بلو. هذه متواجدة في ميلان أو طالب فيها 25 مليون. رقم الهاتف 07 92 96 05 41. اللي مهتم أخوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه السيارة كيا سبورتاج سنة 2014 ديزل. هذه يا خوتي ماشي حوالي 77,000. لابوات دو فيتاس اوتوماتيك بمحرك 2.0. بويسونس فيسكال 7. لا كولور بلون. السيارة يقول مولاها نظيفة ما شاء الله. هذه متواجدة في بسكرة. السعر هذه 340 مليون أخوتي. رقم الهاتف 06 65 74 14 63. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه سيارة كيا كرانس أني 2007 ديزل. ماشي حوالي 330,000. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 2.2. بويسونس فيسكال 16. لا كولور نتاع هذه أخاوتي كري كما كتشوفوا فيها في الفوطو. فيها صبيغة لا مالو كابو ولال. هذه متواجدة في ألجي الجزائر العاصمة. السعر 75 مليون. رقم الهاتف 05 55 21 08 72. اللي مهتم أخوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه السيارة سوزوكي سويفت أني 2016 إيسونس. ماشي حوالي 97,000. لابوات دو فيتاس أوتوماتيك بمحرك 1.0. بويسونس فيسكال 4. لا كولور تاعها هذه الكولور تاعها بيضاء اللون. هذه نقية وكما قلنا ماشي 97,000. هذه متواجدة فيها ضرارة خوتي. هذه السعر مازال. رقم الهاتف 06 69 02 70 77. عندنا هذه سيارة كيا كارنس 2008 لابوات دو فيتاس مانيال ديزل. هذه يقول لها موتور سيسبونسي ما شاء الله. هذه متواجدة بالجزائر العاصمة. رقم الهاتف السعر قبل ذلك السعر 85 مليون. رقم الهاتف 05 52 28 12 52. اللي مهتم أخوتي يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه السيارة روفر 25 أني 2002 لابوات دو فيتاس مانيال إيسونس بمحرك 1.4. بويسونس فيسكال 11. لا كولور تاع هذه نوار. هذه متواجدة في برج بواريريش. السعر هذه الله أعلم. هذه يا خوتي 40 مليون. رقم الهاتف 07 76 21 63 67. هذه قلنا متواجدة في برج بواريريش. عندنا هذه سيارة فيات بنتون أني 2012 لابوات دو فيتاس مانيال. هذه سير إيسونس هذه فتر إلكتريك أفو سنتراليزي كارت غريس صافية. هذه متواجدة في تيارت سونتر. هذه اللي حاب يساوم يتفضل. رقم الهاتف تاع مولاها 05 40 25 29 74. عندنا هذه سيارة يونداي أكسنت أني 2019 لابوات دو فيتاس مانيال. هذه ديزل. ماشي حوالي 38,000 بمحرك 1.6. بويسونس فيسكال 7. لا كولور بلون. هذه يا خوتي متواجدة في تيارت فيل. هذه اللي حاب يساومو يتفضل. رقم الهاتف 07 70 70 23 16. عندنا هذه السيارة بيجو دو سويت أني 2014 لابوات دو فيتاس مانيال ديزل. هذه
هذه ماشي حوالي 128,000 بمحرك 1.6 بويسونس فيسكال 6. بالنسبة للون تاع هذه بلون هذه متواجدة في بسكرة السونتر. رقم الهاتف 05 60 20 74 21. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة.